Smile. Thank you. Bye. مش مقبول فيتك شو ضعيفة، شو عايشة على الخاص. بيني ناصحة شيلي. لا ولونات. بيني كتير ناصحة. صار عليها انت منك ناصحة، نصحانة شوي. عن جد بتشوفني ناصحة؟ ما قلت ناصحة، عم بقول لك نصحانة. إنه إذا بتشوفني ناصحة قل لي. هلا رح تقولي لي ناصحة، رح أقول لك نصحانة. رح تقولي لي عن جد، رح أقول لك عن جد. رح تقولي لي كيف يعني، رح أقول لك حياتي زي لك شي كيلو بشي ميلة بسيطة ماشي الحال. ما رح تقولي لي طب إنه حياتي بتحبني قبل أكثر ولا هلا أكثر، رح أقول لك حياتي بحبك هلا أكثر ورح ضلني أحبك أكثر وأكثر، يعني ما بدها هالقد، بحبك وبعدك حلوة ولا هالخبرية. Okay؟ إنه okay؟ إنه ما بدها هالقد يعني. جميل. اختصر المشكل. من أول ما شفت عينيك وقلبي شعلت نار، كان في عندي شوية عقل وهلأ كله طار. نهار ورا نهار راح أحبك شو صار لك شيء؟ فؤاد؟ فؤاد؟ صار لك شيء؟ فؤاد؟ حبيبي بحبك يا حياتي. حلوة لا؟ كثير قوية. عادي ماشي الحال صباح شنو؟ أنا وحياتي معقول يعني أنت تكوني معي وأنا أكون عم بطلع على غيرك؟ لما السؤال يكون فخ ممنوع توقف. فؤاد شو عم تعمل؟ عم صور بالي والشباب شو عم بعمل. كنت قاعدة أنا وناتالي وطارق، مش معقول شو بحبها. طارق؟ ايه. Babe، أنت ليه بتحبني؟ تعودت عليك. لا حلوة ولذيذة، شعرك حرير، خصرك بيطير. كن عادي babe بحبك يعني. راحت بسكوت انت. سكرنا babe، ملحة لوزات. الو؟ ايه babe. Babe، عم تتسلى بلايي؟ عادي مشاوي الشباب يعني شنو؟ ولو يا babe معقول تقطع ثانية ما افكر فيكي؟ أنا مين بحب؟ ها؟ يمكن البيت. ها؟ حبيبي بحبك. ايه فيكم توطوا الموسيقى بدي نام؟ اذا بدك بغير ال music انا هلا مش حاطهم كلهم، مسكر البنايه. بنحط شي جاز او بحط لك دي بلازيو. تجوزينا؟ انت كثير حلوه. لما الجارة تكون بتطوش ممنوع انت تطوش. I love you so, baby let's go. I يلا خلص راح الاسي، افتح هون لا افتح هونيك. ايه ايه disjoncteur طاق، ما بفهم بالكهرباء، فيك please تساعدني؟ عيناك عيناك حلم. انا بركب لك موتور، بعدين اصلا انا بطبخ منيح وفينا نعمل ال first dance نقضي حياتنا سوا، بعدين بصير عندنا 6 اولاد. كثير بحبك. طيب لما ال disjoncteur يطق ممنوع انت تطق. مع باز خلي الجو العام. Disjoncteur طق، أنا تق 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 تق.